سوت له يعني live، انت سويت live لو هي نفس اي. مال request؟ اي، live إي. هسه والله فتح ياك. الفيديو؟ جاني you receive notification. زين، waiting محمد هسه باز. انت لابس السماعة وعندك surround، مو؟ ايوه. اسمع هاي صوت الطب. ضاع الشاشة، كل شيء ما جاني، كل شيء ما اسمع. بس waiting for محمد باسم مكتوب. إيه، هسه تبدا يفرفر، هي طلعت. إيه، هسه تبدا يفرفر، هي طلعت. بس صوتي نصينا. باليوتيوب، okay. هذا فوق هاي. لازم اعالج الاضاءة. ما اخذت الطلقات. بس ترى اكو تأخير شوية. من اي ناحية؟ يعني هسه اني سمعت نفسي بال play متأخر. انت حاليا وصلت باب، فتحته، لقيت جثة بالقاع. اي، اقل الثانية. لا تشاق. لازم عندك فلاش او dongle تربطها هنا. لا، هاي tool. ايه، وانا هذا موتني. اخاف بالمجار شيء مثلا تقدر تلاقي لي فلاش. انا مثلا. اقدر هسه، okay، ادور براحتي، بس هذا موتني. هسه شوف هذا يطلع لي ايش كبره. زين، لازم اروح. بس دقيقة محمد، ما تقدر تجي ورا. يلا. تباوع حبيبي، تباوع. هسه صعد سلم. شوف هذا والله موتني الكعبة. اوه، east storage. زين، هسه عندي ايش طلع هنا؟ هذا زيد اجى، شلون اكتبها؟ هو هذا صاحبك؟ لا، هذا يجي زومبي عادي هذا. سامع بالحسرة؟ إيه. المشكلة بهذا. زين، لو ما يصير يسمعون. لا، وينكم يسمعون؟ جاء جلاخ على يدك اليمين وراك صار. هو هذا الكبير، مو؟ كذب. اي، مو shotgun، ما عندي طلقات shotgun. شنو هذا الباب؟ قبر شفته. ها، شنو هنا بصف الباب؟ او هاي حطيتها here كان. خلي هاي المسننة. حطيتها، تأخرت. مو قد اقول اي اكو فد. Do the high clutcher value of the bill. I am calling a specialist to me. Ears will go over the details. ما تمشي مشي كاملة بعد، لازم اكون اقص. اقول لك شنو ال bell؟ يعني جرس مو؟ ال bell. اكو شيء؟ جرس، اي طبعا. لو اكو بي غير كلمة مثلا او فد شيء. Stars badge. همجة هذا نوب shotgun، خلصت هسه رسمي. اكو نوتاية تقول لك اذا تمشي على كيفك. افتح لك اياه هذا وسده، ماكو في المكان يسد السلم بيه؟ لا. تسحبه ماكو. يعني؟ ماكو شيء، لا. بس هو كل هذا يقول لك انت اذا تمشي، هو blind، هو ما يشوف، هو يسمع. يعني من باب منطيك hint بال هاي ال او تشتغل لعبة. تلقيها. ايه. لا، مو اول ما تشتغل انت تلقيها، انت لازم تقراها. انه اذا تمشي على كيفك ما يجيك، فلازم امشي اقضي اللعبه كلها هيك امشي. اذا لقوك ذول الزومبيات ذول العاديين شلون هسه طلعوا، هذا راسا يعضك، ما ينتظر. هسه انت اخذت هاي small tools، مو هاي سمول؟ بالضبط، احط عنها. Small screw من شو اسمه؟ راح تشغل مولد ليش؟ Small gear. مش تفتح لك باب هاي مثلا؟ المشكلة انت ما تعرف هاي هي، هاي شنو قاعد تسوي مثلا، يعني عشان انت هاي خليتها ال gear الصغيرة. إيه. شنو فائدتها؟ هو لازم تقعد تدور، بس انا اريد هاي ال tool هاي هنا، شوف مؤشر عليها. أعتقد إيه. Waste storage room. انت بعدك طابق ترى، انت هسه حاليا بالطابق الثالث. Gunpowder. اي هذا لازم الاقي واحد مثله حتى اسوي له combine حتى تجيني طلقات مال المسدس. مثلا. يا اخي قلت البارود. عافية، هو بارود. خلطة مال بارود. ما لازم اخلي شيء. حتى ساعات للطابق الرابع، انت عندك بعد طابق واحد الاخ ترى فوق. لا حبيبي انا بال clock tower هذا اخر شيء. لا لا، بس انت من تفتح الخريطة إيه؟ راح بس يقول أنا لك بال fourth، انا بالرابع هسه. وين انت؟ بالثالث المفروض. الرابع هسه، فاتح الخريطة هسه راح تبين عندك. واضح، okay. Okay. صحيح. هذا الثالث. Clock tower، برج الساعة. 5 4 4 5. المفروض اكو gear لاخ انزين اجيبه. ايه هو اللي يقول لك لازم تجيب ال power panel parts اللي هي هاي الاجزاء مالت المولدة إيه، أو هاي شيء. طبعا، حتى اذا شغل ساعة يمكن راح لا لا تحط لا، شيء لا، لا، شغل. لا. هاي اذا جمعها دا ارجع للسجن جو بال basement، انا بالطابق الرابع. Okay. اكو هناك خلية مال كهرباء دا افتحها حتى اخذ من باج من واحد سجين حتى اطلع من ال police station. وين ايش تسمح لي محصور بال police station ما تقدر تطلع. Yes. يعني ال mission الرئيسية انت لازم تطلع من ال police station. Gearbox مأشر لي عليه. هيجي راح يصعد الدرج، اقدر اشيلها؟ والله بعد نزل. Sorry عامر يا باوع، مو بهالبطء ترى، بس هذا لانه هذا ما يموت، يلحقني يبقى. تمام، ايه هو صح، ايه. تسمع الطبطبه مالته؟ بوم بوم. لا، ما إيه. انا منص صوت التليفون، فحتى اسمعك بس من ال party، حتى ما يتاخر الصوت عندي. هو المفروض بالسماعات مال Play هسه ما دام هي surround تسمع جواي. مو انت ترى دا اتفرج بالتليفون، مو بال Play. Okay، الظاهر انت مالك والله هيك العاب. لا، بس انا فتحت اصلا، فتحت بال Play، يعني ما جاب بالي اسمع صوت اللعبة، اسمع كل party مباشرة. Hope I don't have to write a report on this. هاي صار. بلش جرس ووقع لي هاي ال spare part. هات لي. ها تسوي لها examine. شفت هذا ال packet؟ ايه. طلع لك. انا انت هسه وصلت ال packet، يعني هسه فتحته. بالضبط، بقى هاي قطعة مال الكهرباء. هسه حشوفك بالخريطة، شوف وين لازم نروح. Electronic part. هنا، شوف المسافة. بس يطلع لي الخريطة. هناك بال web storage. Electronic door panel. اربطها هناك، بس هسه هاي بال base station. بالضبط، خلي اتذكر شلون انزل لل base station. هي من ال east، هذا الدرج. Okay، break room. الدرج ذاك هو بالخير، هذا الدرج. زين، هاي من تطلع الخريطة، ما ممكن مثلا يجيك زومبي على الغفلة؟ لا، بال start وهاي توقف. Start توقف. والله هذا طريق مختصر من حلو. ايه، تبقى بنفس الطابق لحد ما توصل للدرجة الأخير، ولو انت اكيد مشيت يعني، بس يعني متأخرة يعني. لحظة، طريق أفضل لا أطوب. Library، نعم، بالطابق الثاني. اي، هو راح يختار له. والله نجيب موزة ونحل الطريق. ذاك هو ابن الكلب. جوا جاي ينتظرك. لا، دا يفتر، دا يفتر، دا يفتر. Random هو يفتر. بس من امشي، من اركض يعني يندني، يقوم يمشي وراي، وهذا يعني بس بال safe room اللي هو يم ال saving ما يوصل. بس حتى صار بعيد هو. سيفت، okay. ارجع. Mile East Office. طلعت برا حبيبي، بدك تدخن؟ اقول لك طلعت برا تدخن؟ ايه، بس وياك ترى، ويا التليفون. ادري ادري. أتفرج عليك. لا، مو دا اسمع صوت باب. عبالك باب من اللعبة. اي، قمت اخربط. قاعد يصير بوجهي اتصور. زين، انت عجب صعدت مرت درج قبل شوي. اكو خاصة هنا جوايا، طبعا دا يفتر بالطريق مالتي. Sorry، وين ال letter؟ عامر رسائل خاصة، 6 يسرى، 2 يمنى، 11 يسرى، 6 يسرى، 6 يسرى، 2 يمنى، 11 يسرى. يسرى. ايه، 6 يسرى، 2 يمنى، 11 يسرى. هاي انت اخذت هاي الورقة بدون ما تعرف هاي شنو؟ لا، muzzle brake. Okay، تصور هذا يصير combine ويا المسدس. صار كاتم يمكن. Muzzle ماتيلدا، custom part for بالضبط، هو شدت هي. يوصل ابعد شوية، مثل ال barrel اللي يصير. هذا البيت مو صار عدد من صحيح، هسه طريقي صحيح. زين، هذا من عضك ما راح يأثر عليك؟ اي طبعا، قلت طاقتي، بس استعملت علاج. العلاجات هنا كلها عبارة عن اعشاب يعني. بس انت بالجراج حاليا. لا، طبت. مو انا يجي متأخر. اي، هسه هذا سجن. يلا عامر، حل اياها هاي حزورة، لازم اوصل الكهرباء. اللي خليته انت بعدك قاعد تفرفر يم الزنزانة، هسه وصلت الكابينة مال الكهرباء، عندك مهندس كهرباء. بس دقيقة دقيقة دقيقة. انت لازم شنو تربط؟ الحار رابطه هنا. وصلت وصلت. البارد. Huh? يعني انت سويتها randomly لو هو يعني هذا ال badge. You told me this interview was about the new scholarship umbrella setup. Come on, Annette. Nobody cares about that. They want to know about the G virus Where did you hear about this? and that big fucking sinkhole in the city, which, by the way, rumor has it goes straight to your underground lab. Now, are you going to talk to me, or are you going This to? interview is over. Bitch. But that doesn't explain the rumors. عامر. The rumors. Rumors. Rumors, rumors، الاشاعات. اشاعات about the orphanage. ما اعرف شنو هاي. هو orphan اليتيم او هيك شيء. Orphan يبين، بس هذا اللي مو ما له علاقة. I just find it way too coincidental. Umbrella's one of the benefactors. You told me this interview was about the new scholarship. هذا يحكي على الفيروس، لان هذا هسه انا يمه صحفي مساجنيه، فالظاهر مسجلهم صوت اثناء ال interview يعني. Umbrella، Umbrella ما تجي مع شمسية؟ لو هاي غير. مو هي. Umbrella. هي الشركة اللي مسوية هذا الفيروس. ال G virus. What are they after? Dean's memo. Station swirling with the monsters even have chances are they are ordered it to wipe out the witness. That's not good. اي والله that's not good. What? أنا عندي غلط بالأسلحة. ليش؟ ما عندي لا shotgun لا عندي. ايه مشكلة، ايه مشكلة. لا، اكو فد شيء ما مسوي نقص. ماشي، هسه شنو هسه حاليا؟ انت محصور هسه حاليا ولا شنو؟ Yes. تتكلم. اضطر اوقعهم واركض. هاي القنبلة الصوتية هاي شنو اللي يحط عليها شوف. اوه، اكو ضلع. Asshole! تلقاه بالزنزانة حتى بعد ما يحبوا. ما تاخرت. This is getting old. ايه. Saving your ass, that's twice. I didn't realize you were keeping score. Look, this isn't a game. You're gonna kill me. Nothing dies down here. I take it you have the key card. يا هاي صديقته مو؟ Yeah. And this. هذه بال FBI. I was hoping you could explain what's on it. Maybe. After I hear it. Let's get out of here. هذا ال RPD شنو مكتوب على جسمه؟ ال PD police. RPD Raccoon Police Station. Station جاب ال D بالموضوع. Is that the intel you needed? اي يعني مرات مثلا LAPD. Ben didn't. بالافلام يعني هي مع لوس Well, انجلوس what PD. exactly are you looking for? More info on the people responsible for this mess. ينفتح هذا gun shop. Road's out. Going through that gun shop looks like the only way. ما انفتح عندك مو؟ What a mess. ما انفتح. هي راح بالخريطة. تفتح، هي راح تفتح. FBI بعد لازم يقوي لك هم بالفيلم باللعبة. Long barrel مع shotgun هاي. بالضبط. I'm not gonna hurt you. I said don't move. I'm just passing through. I'm gonna ask you to lower that weapon. Like hell you are. You're gonna turn around and go right back out the way you came in. I think your daughter needs help, sir. Don't tell me how to deal with my هذا daughter. مسدس. Drop it. No! Wait! Step aside. We need to terminate her before she turns. Terminate. هذا كيندو هو ابو المتجر. It's my fucking daughter. بس Just let them be. Emma? مرات يديه. Sweetheart, I told you to stay put. Daddy? Easy. Okay. Those fucking things outside. Look what they did to us. You're a cop. هذا ابو المحل You're وبنته supposed لو to لو منو know هذا؟ something. How الرجال. did this happen? Huh? لا يمكن هذا من دا يفتر. She was our sweet little angel. Mommy? I was sleeping, honey. ايه باشا. And I'm gonna put you to bed too, okay? يا ركب. Emma. Just go. Just give us some privacy. You know, it's one thing to keep the truth from me, but why him? I want to find out what's happening here and stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the Force. My mission is to take down Umbrella's entire operation. We may not make it out. Whatever it takes to save this city. Count me in. Heard of the Umbrella Corporation? They're a pharmaceutical company secretly making bioweapons. They have a virus. It turns people into indestructible monsters. That explains the horrible things I've seen. هي بيها ليفلات هاي اللعبة لو شنو ترتيبها، يعني مثلا مراحل او فد شيء؟ لا حبيبي، هي ماشية واحدة. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus. I'm going to bring her down. والله واحدة من الصعوبات هي البطء مالها، باعتبار انه انت ما تقدر تمشي سريع لا يسمعك زومبي مثلا تجيك. لا ابوه بس هذا الكبير، لا هي بس هسه هاي الفترة اللي انت تطلع بيها، هسه راح نبدي نمشي عادي يعني. بس انا خليك قاعد تمشي بيدري مدري بالزوراء، تمشي شوي سريع. الدنيا محترقة. Gee, thanks. ما اني دقائق واجيك اودي الدول بيت اهلك ما اطول. حبقي تليفون هنا بس حتى ما اجي اصلا اشغل. Come on. Sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing? Welcome to corporate America. Umbrella's controlled Raccoon City for years. Jesus! That nerd! Quick! I sure as hell hope so. What the hell? Stay sharp. God only knows what's down here. Turn back, Leon. No chance. You're stuck with me to the end. Ugh. Ugh. You sure this is the right way? Unfortunately. Wait there. Leon! Get out of there! Holy shit! Chew on that, you overgrown son of a bitch. Leon, up here. What the hell was... Just get up here. Can't say I didn't warn you. You said the virus turned people into monsters, not reptiles. Fair point. I'm just impressed you made it in one piece. So let me get this straight. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's? They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. And Annette is who makes the viruses. Scary as that alligator was, Annette is far more dangerous. Definitely William's handiwork. Identify yourself. Annette Birkin. She's who we're looking for? Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G-Virus. That's not going to happen. I'm warning you, Doctor. Oh, yeah? Hey! Stop! Enough! You'll never get the G-Virus! Didn't expect that from a scientist. Leon. Forget about me. Just go. Stop her before she gets away. I'm right outside the facility, in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction. You can run, Annette, but you can't hide. It's secret weapon time. Candy from a baby. تبدلت الشخصية. فاتتك احداث هواية يا حبيبي. لا يابا. والله صوب. ما بقى لك طلقات هواي. والله لازم الطلقات. بدك مش فوق الكراتين مثلا؟ يا الله طلقات. ماكوش ظلام سخيف. ايه حتى دا حق هاي Got you الدكتورة. Now. Always been good at running, Annette. Give you that. Persistent bastard, aren't you? مسدس بالضبط. هذا مسلم يمك؟ نسيت، لازم افتح الباب بهاي الطريقة. نفس العتبة اللي جوا؟ هذه بالأضوية. يابا يشد الباب حتى بعدين ليه حاجة ثانية. خوش فلتة. غير شو عبد النور ماكو لا البارحة ولا اليوم. يقول لي خلي عبد عامر شوية يركز بال Blackout. سؤال، انا حاط على اسهل شيء هاي، على easy، يعني على ال hard شنو موضوع الطلقات؟ طلقات، كثرة الزومبيات، هذا يقوم يلح وياك اكثر. لا، يعني ماكو ازمة. مصعد هذا شنو؟ لا، باب انفتحت. هاي السفرة كانت ودتك لهاي العتلة مال الباب اللي فتحتها انت، لو غيرها يجوز هاي. هاي المسارات شنو؟ نعم. ID و. هاي هوية تعريفية عن طريق الاسوار. Bravo. Wrist band. Gonna burn me alive now. Wrist اللي هو هذا You'll never get your الرسم. filthy hands on the G. I'm not the only one after it. You realize that. And you won't die alone. خلي التسلسل يفتح. خرج. قلت لك بالتسلسل يفتحهم. يعني سويت هيك بيها؟ شلون؟ ليش سويت هيك بيها؟ شنو سويت؟ عامر خلص وقت، ما لحقت. هي هاي ليش نزلت عليها الباب؟ منو هي هاي اصلا؟ ام G virus. قالت ما تقدر تحلي مشكلة ال G virus وراح تموتين وحدك هنا خلال دقيقة. You can break. مدي يحكي على الاسوار. هاي ورقة. بعد تطفي وحدة هاي بيها عتلة تشوفها انت لو ما تشوفها. Bravo. Gonna burn me alive now. You'll never get your filthy hands on the G. I'm not the only one after it. You realize that. And you won't die alone. ليش يقول معني؟ اه حبيبي. انت المفروض مو تسوي واحدة صفرة تروح الثانية اللي بعدها مباشرة. انا هيك فاهم الفكرة. فانت قاعد تبقى تفرفر بنفس الوحدة. ما اعرف اني يجوز غلطان. ما اعرف بس هي وحدة طقت شو. انت لازم تطقني ثلاثتهن. هذول صغار صفر من تفعل وحدة راح تشتغل. لا مو لا طق. هو بس تصير صفرة. زين شنو فائدة هذا ال wristband اللي اخذته؟ بعدين هيفيدك مثلا؟ تفتح بيه باب هذا المفروض. هاي الثالثة. بس هذول اثنين واحد يم اللخ مفروض تفعلهم. هذول اثنيناتهم. بعدين تروح على الثالثة الرئيسية مالتهم هناك. طق. وهكذا البقية، اتصور هيك. هي ثلاث بوابات، هاي هناك واحدة تطلع تصعد فوق للنص. يمكن كل واحدة صغيرة توديك تفجر لك واحدة كبيرة؟ لو شو تقول انت؟ Bravo. Gonna burn me alive now. You'll never get your filthy hands on the G. I'm not the only one after it. You realize that. And you won't die alone. فجرها فجرها اللي بالنص. روح شوف الكبيرة فجرها. اللخ مو هاي مو هاي مو هاي مو هاي، اي هاي، لا مو هاي، ليش اللخ؟ اول وحدة، اول وحدة تجوز. That bitch knows what she's doing. يا علي اركض. She's doing. Visitor clearance. D is authorized until October 1st. Please return before this date. Not gonna happen. خربطت عليه. هاي مال ال visitor السوار اللي لابسه. Terminate pool room مال المسبح. Enough with this cat and mouse game. The game is over. You lost. Tell me, is your husband still alive? Or did you kill him so you could take credit for G? Interesting theory. If you don't cooperate, I'll get a sample from the nest. Over my dead body. Where's Leon when I need him? Ada? Damn it. Find Ada. Ada بال polling terminate pool room. Ada? Where are you? هذا عبالك بغير بناية. نفسها. والله محمد، شو اني تشوقت لهيك العاب بصراحة. ايه، بس شو راح يعمل؟ والله هسه نشوف. والهلا. هذا الصندوق مالتك طبعا انت تسوي. اه، دخلت القفا شو تقدر هواي. اذا كان اكو طلقات شو. اه والله ماكو. Mag ammo، شنو هاي mag ammo؟ هذا مسدس اسمه Magnum. اه، Magnum. ابو البكرة هذا. اي، بس بعدني يعني ما لو عفته لو ما لاقيه. That's a pleasant smell. يمنى لو يسرى؟ والله على الخريطة بعد هاني شو اقول لك. خريطة زين، هي- ماكو، ما لاقيها، فانت هسه تمشي تستكشف. زين، انت ما ماشي بهالمكان قبل من كنت لا، تمشي لا. بالشخصية مال عادة؟ لا، دي عادة وين عافته ومشت؟ ما ادري وين. USS digital video cassette. يبا. Shit. نسمع طلقات ال shotgun من الجهة اللخ. Shit. جرى فيهم طريقين. ما هذا الشيء؟ شوفها يمكن مقصودها اصلا شيء. What the hell? شنو هذا؟ شيء شيء. راح يطفي السقف. إيه. Cable car. Interesting. صعب اكمل. لا. ما اليوم تخيل ما لعب Blackoutابد. صدقني 5 ساعات وصلت تقريبا أكثر من 5 ساعات نفس ال game. ساعات. مع 6. Where'd she go? هو تقريبا قريب هسه عليها؟ ايه. I don't like the sound of that. Ada. I'm coming, Ada. شنو اشتريت هاي هذا ال combine اللي سويته؟ combine magnum، ايوه، اللي هو ما عندي. شوف الكاسيت مال جي فايروس. هتشغل الفيديو يعني. Oh, please stop. Please stop. No, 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 no. Warrior strike. No hurt him. هاي شنو طبيعي اللقاحات؟ ايه. The virus. I'll bet those rats spread it. بس اعطيني طلقات مسدس 109 طلقة عندي. غلطة مرت اللخ. Please. Oh, please stop. Please stop. No, no, no. انا من يقول stop stop don't شنو ويا من دي يحكي في الصورة مو كلش واضحة. Pretty sure the rock and I are on the same wall, on the bishop and queen and next to each other. The queen and rock were opposite each other too. Pretty sure يعني تأكد the rook and knight، الفارس مو knight فارس وال rook شنو are on the same wall and the bishop and queen are next to each other. The queen and rook were opposite each other too. هاي اللعبة game شنو؟ شنو rook؟ Rook يعني غراب. Okay، بس هذا حصان. وال knight الفارس اللي هو الحصان. لا ماكو صور. لا ماكو صورة. لا ماكو صورة. اكو soldier. وهي knight فارس. فارس. لا يعتبروها queen. لا لا مستحيل queen هذا. لا لا مو انت عندك متأخر شوي. The rook and knight are on the same wall. ال rook. جوا الغراب. ال knight ايه بنفس نفس الحائط. الحائط موجودين. وال bishop وال queen، bishop شنو؟ ال bishop يعني ال bishop اللي جندي. هو جندي بالضبط. Aren't next to each other، يعني واحد قبال الاخ، مو؟ ايه. Aren't next to each other، متقابلين. The queen and the rook were opposite. شنو opposite؟ والله عامر ترجم لنا اياها. Opposite، opposite. Opposite، ها، واحد مقابل الاخ. متعاكس مع الثاني. Okay. The rook and knight are on the same wall. Knight هنا، rook هنا. شوف. واحد. ال bishop. واحد من هنا، اي هو. شنو هو؟ Knight are on the same wall. Bishop and the queen aren't next to each other، يعني Aren't، ايه. شو بيصير شغله بالتليفون. شنو بالتليفون؟ ما شفت أنت؟ ايه. ناصر. Construct. بعد لي اصلا فيوز لازم اجيبه، ذاك اللي اشيله يرفع الجسر بيه. Okay. The same wall and the bishop and the queen aren't next to each other. هسه aren't next to each other يعني شنو؟ واحد قبال اللاخ؟ يعني مو واحد يم اللاخ. Aren't next to each، يعني واحد مو يم اللاخ، لازم واحد opposite مع الثاني، يعني متعاكسين او واحد مقابل الثاني. زين. انت في عندك اربع صور. لا، عندي ثلاثة. عندي bishop جندي، العفو، صورتين، وعندي ال knight، rook وياه واحد من ذني. ال rook الغراب المفروض. اي، وياه واحد من ذني. زين، ويقول لك ال queen aren't next to each other، يعني ال queen هم هنا، يعني من هنا المفروض وحدة queen وحدة rook. زين، ال queen وال rook شلون تقول لي؟ Opposite. متقابلين؟ لا، opposite. Opposite، متعاكسين، يعني aren't next each other، يعني واحد مو يم الثاني. The queen and rook. Okay، ال queen هنا. لا. بعد معناها. ال bishop وال queen لازم مو واحد يم اللاخ. Okay، هذا بيناتهم واحد اياته. اذا شو بقى عندنا؟ ال queen هذا وال bishop هذا. انت شو عرفت انه هذا queen؟ وانت دا يقول لك ال knight وال rook بنفس الحائط، اللي هو هذا ال knight، هذا ال knight. ايش؟ اذا واحد من ذني rook. Okay. زين، on the same wall، bishop وال queen مو واحد يم الاخ. ال bishop هذا اذا مو يمه اللي بصفه لزق، اذا وين يعني هذا؟ زين، من دا يحكي هيجي يقول لك ال queen وال rook are opposite، يعني Opposite. معناها بالعكس، يعني هذا ال rook واذا قباله معناها هاي ال queen. زين، على العموم، زين، هو شريد؟ ما فهمت. مثل قصة. What the? عبد النور، طب ويانا محمد، انا حروح هسه شوي واجي. دز invite عبد. لا، لازم invite، هسه حطب بال party يعني. Okay، راح اسويها public. هونك. والله حلوة. شلون؟ والله هيدا نحاول. هسه يجي، هسه يجي. والله عبد النور، قعدت و Jesus. زحمة. كان بعد لها 3 كيكة ما نسيت business.